جايبه لكم النهارده وصفه خطيره صحيه جدا وطعمها رائع. وصفتنا النهاردة فراخ بالخضار مع الوايت صوص. المقادير في الكابشن. هحط معلقه كبيره زيت زيتون وهشوح فيها الجزر. هضيف البطاطس والكوسه. دلوقتي هضيف البصل والثوم، ممكن كنت اضيفهم من الاول. هقلب الخضار لحد ما احس ان البصل ابتدى يطرى شويه، ومش ببطل تقليب علشان مفيش حاجه تتحرق. اول ما البصل يطرى شويه ولونه يفتح هبتدي اضيف بقيه المكونات. ضيف الفراخ وباقي المكونات. هي الفراخ اساسا مستويه ومتشوحه قبل كده مع ملح وفلفل بس ومعلقه صغيره زيت زيتون. هقلبها مع الخضار تقليبه بسيطه عشان تبتدي تنزل الطعم بتاعها. دلوقتي هضيف اللبن مع معلقه ممسوحه كبيره دقيق شوفان او دقيق ابيض، واحطها على الخليط بتاعي. دلوقتي هضيف التوابل بتاعتي. هضيف دلوقتي شويه ميه سخنه حوالي كوب كبير عشان اظبط القوام، وهقلب وهضيف معلقه كبيره موتزاريلا طبيعيه. هوطي النار وهغطي. بعد ما سيبنا الاكله 5 دقايق بطمن بس ان هي تمام استوت، وهضيف عصره ليمون. كده الأكلة جاهزة، طعمها بجد جميل، لازم تجربوها.